بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا من حيث ما دعي أجاب، سهلا بفضلك يا عزيز. نحن نرزفك والعاقبة للتقوى، يا نور كل شيء وهديه أنت الذي فلق الظلمات بنوري. اللهم إني أريد التزويج فسهل لي من النساء أحسنهن خلقا وخلقا وأعفهن فرجا وأحفظهن نفسا في وفي مالي واكملهن جمالا وأكثرهن أولادا. اللهم إني أريد أن أتزوج فقدر لي من النساء أعفهن فرجا واحفظهن لي في نفسها، أوسعهن لي رزقا وأعظمهن لي بركة في نفسها وما لي فقدر لي منها ولدا طيبا تجعله خلفا صالحا في حياتي وبعد موتي. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. ومر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.